المعلم عند العد واجده أموال قارون أدنى منه في الحصر. قبل يديه لتحظى منه مكرمة، إن المعلم من أرقى بني البشر. في يوم المعلم الفلسطيني هذه الكلمات وهذه الأبيات خالص التقدير نهديه للمعلمين الكرام الذين يرتقون بأبنائنا وبهذا المجتمع من خلال العملية التعليمية والتربوية أيضا التي يقومون بها في المدارس. والآن رغم التحديات لكن يستمرون في هذه العملية رغم الصعوبات. تحية تقدير لمعلمينا الكرام. وفي يوم المعلم الفلسطيني الحديث عن الواقع والتحديات ضيفنا معنا عبر سكايب أستاذ ممتاز مرتجى ممثل منتدى المعلم الفلسطيني. أستاذ ممتاز، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا بحضرتك أستاذ ممتاز، وكل عام وحضرتك والمعلمين الكرام بألف خير في يومهم، يوم المعلم الفلسطيني. وفي البداية أستاذ ممتاز، كلمة منكم للمعلمين في يومهم، رسالة وفاء للمعلم الذي ينقش في عقول الطلبة علما نافعا وتربية طيبة. بداية نشكركم على هذا الاهتمام بيوم المعلم الفلسطيني، وهذا الاهتمام أيضا بالمعلم الفلسطيني نفسه. وإن دل هذا على شيء فإنما يدل على مكانة المعلم لديكم. فكل التحية لكم أسرة فضائية القدس اليوم، وكل عام وأنتم بخير، وكل زملائنا في حقل التعليم والتربية بألف خير. ورسالتنا طبعا للزملاء والإخوة المعلمين ولكل من يعمل في حقل التربية هو أن نوجه لهم التحية على عطائهم وعلى تضحياتهم، وهم يمارسون عملهم في أصعب الظروف ويقدمون ويضحون رغم العائد البسيط الذي يتلقونه ورغم الظروف الصعبة التي مروا فيها. أستاذ ممتاز، بالتأكيد أن نكون وإياكم في هذا اليوم هذا جزء من واجبنا وتقديرا منا لجهودكم. أستاذ ممتاز، إذا ما تحدثنا بداية عن التحديات التي تواجه المعلم الفلسطيني، ونحن في واقع ليس سهلا وفيه ربما الكثير من الصعوبة، ودائما ما يقولون أن هناك تحديات. برأي حضراتكم ما هي أبرز التحديات التي تواجه المعلمين اليوم؟ في الحقيقة المعلم يواجه تحديات كثيرة، وبداية لابد أن نذكر أن هذه المهنة هي مهنة أو رسالة الأنبياء والرسل جميعا، فلقد بعثهم الله عز وجل لتعليم الناس ولإرشادهم، وكانوا يواجهون صعوبات كثيرة وهم يؤدون هذا الدور. ولنا حسنة، فقد أرسله الله سبحانه وتعالى للناس كافة وأرسله للعالمين، وكان يواجه أثناء إرشاد الناس وتعليمهم وتربيتهم الكثير من الصعوبات من كثير من الناس الذين لم يتفهموا رسالته ولم يتجاوبوا معه. ولذلك فالمعلم وهو يواجه كل هذه الصعوبات فهو يتخذ من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونذكر أيضا أن كثيرا من قادة الشعب الفلسطيني عملوا في هذه المهنة، مثل الشهيد الشيخ أحمد ياسين رحمه الله، والدكتور فتحي الشقاقي رحمه الله، والقائد خليل الوزير أبو جهاد رحمه الله، وكسطيني عملوا في هذه المهنة، وفي نفس الوقت كانوا يدافعون عن أوطانهم وعن مقدساتهم. طبعا بالنسبة للصعوبات التي يواجهها المعلم الفلسطيني هذه الأيام فهي صعوبات طبعا كثيرة، حيث أضفت الخلافات السياسية والمناكفات السياسية للأسف على وضع المعلم. فهناك يعني مثلا على سبيل المثال برزت مشاكل كثيرة مثل تعيينات 2006 و2007 و2008. لحتى الآن لا يوجد تصنيف لهؤلاء المعلمين ولا يوجد تثبيت لهم. كذلك برزت مشكلات كثيرة مثل التقاعد المالي،
وهذا إجراء وسلوك تعسفي ما أنزل الله به من سلطان. فالمعلم والموظف الذي يعمل في حقل التربية والتعليم وكذلك أيضا في وزارات أخرى هم على رأس عملهم ويؤدون عملهم، ولكنهم يتقاضون 50% من نسبة راتبهم، وعليهم كما نعلم التزامات كثيرة. هناك أبناء في الجامعات، هناك التزامات حياتية ومعاشية وتحتاج لكثير من المصروفات، حتى أصبح كثير من المعلمين الذين يعانون من إجراء التقاعد المالي غير قادرين على إرسال أبنائهم للجامعات، وهذه مشكلة كبيرة صراحة. فكيف للمعلم أن يقوم برسالته وهو لا يستطيع أن يعلم أبنائه في الجامعات؟ فهذه مشكلة كبيرة. يعني أيضا مشكلة أخرى هي يعني عدم المساواة في الرواتب بين المحافظات الشمالية والجنوبية، ونحن أبناء وطن واحد. لا يجوز يعني تفضيل جزء من الوطن على جزء آخر. أيضا المعلمين في غزة أيضا هناك إشكاليات كثيرة، في سواء يعني الذين يتقاضون رواتبهم من غزة أو من رام الله. هذا كله طبعا نتاج للحالة السياسية الراهنة التي يعيشها شعبنا الفلسطيني، والتي تتطلب يعني السعي نحو الوحدة، وحدة الصف ووحدة الموقف ووحدة القرار. نعم أستاذ ممتاز، في إطار هذه الإشكالات اللي حضرتك ذكرتها، هل من تدخل حكومي لإنصاف المعلم؟ هل طرقتم الأبواب وكان سعي منكم لحل هذه الملفات؟ بالطبع يعني المعلمون جميعا وكل من يعمل في حقل التربية والتعليم حتى في الوزارات الأخرى كالصحة وغيرها، لأنهم اكتووا بنار التقاعد المالي واكتووا بنار هذه الإجراءات، فهم يعانون كما يعاني المعلمون. يعني توجهوا برسائل كثيرة وبمناشدات عديدة جدا لكل أصحاب القرار ولكل أصحاب المسؤولية. حتى أعلن يعني السيد الدكتور محمد اشتية رئيس الوزراء أنه قد تم إلغاء التقاعد المالي بتوجيهات من السيد الرئيس أبو مازن. فالمعلمون منذ فترة طويلة وهم ينتظرون تنفيذ هذا القرار، ولكن للأسف حتى هذه اللحظة لم يتم تنفيذ هذا القرار، رغم أن المشكلة المالية قد حلت. فهناك حالة استغراب شديدة، يعني أنه بعد حل الأزمة المالية بقيت الرواتب كما هي، وبقي التقاعد المالي كما هو، وبقي الموظفون في قطاع غزة يتقاضون 75% من الراتب بالنسبة للراتب لغير المتقاعدين ماليا، و100% يعني زملائنا في الضفة الغربية. أما المتقاعدين ماليا فيتقاضون 50% من راتبهم، وهذا بالكاد يعني لا يكفي لأدنى متطلبات الحياة المعيشية. فنحن صراحة لازلنا نتحدث ونوجه رسائل، وكثير من الذين يعملون في يعني المجالات النقابية والمهنية وجهوا رسائل عديدة جدا عبر المواقع الإعلامية وعبر الفضائيات وعبر الإذاعات وعبر مواقع التواصل الاجتماعي، لكن للأسف لحتى الآن لا يوجد أي استجابة. فنحن ننتظر يعني أن يكون هناك استجابة كاملة وحل كل هذه الإشكاليات العالقة، تعيينات 2006 و2007 و2008 وتطبيق إلغاء التقاعد المالي والمساواة في الرواتب بين الموظفين في المحافظات الشمالية والمحافظات الجنوبية. ولا يوجد مشكلة، يعني هي المسألة تحتاج إلى قرار ليتم تنفيذ ذلك يعني وحل مشكلات. يعني للأسف كثير من الموظفين والمعلمين يعني واجهوا مشكلات عديدة جدا، عليهم التزامات مالية للبنوك ولتجار ولمحلات، وأصبحوا مثقلين بكثير من الديون. فماذا يفعلون يعني؟ والأوضاع صعبة على الجميع صراحة. فهم بحاجة إلى استرداد حقوقهم لكي يقوموا بما عليهم من التزامات. بالتأكيد يعني مؤسف هذا الواقع الحاصل أستاذ ممتاز، يعني وتحديدا أن المعلمين الكرام يحتاجوا
منا دائما وقفة تقدير لهذه الجهود الكريمة منهم. أستاذ ممتاز، في ظل جائحة كورونا زادت الأعباء تحديدا على أولياء الأمور، وبالتالي أيضا زادت على المعلمين الكرام. بالتالي إلى أي مدى زادت هذه الأعباء على المعلمين؟ صراحة هو رغم هذه الظروف الصعبة ورغم جائحة كورونا والظروف التي يعاني منها المعلمون، إلا أنهم يتواصلون ومصرون على القيام بواجبهم وبدورهم الرسالي في أداء مهنتهم المقدسة وهي تعليم الأجيال. فهناك تواصل مع الطلبة من خلال الغرف الصفية ومن خلال التعليم الإلكتروني الغير وجاهي. وطبعا نحن نعلم أنه في هذه الأيام اقتصرت حالة التعليم الوجاهية المباشرة على طلبة التوجيهي، أما بقية المراحل فهي كانت تتراوح من منطقة إلى أخرى حسب تصنيفها حمراء أو خضراء أو حسب تمكن فيروس الكورونا من منطقة دون أخرى، وحسب يعني الإجراءات الوقائية التي تقوم بها وزارة الصحة والإدارات التربوية في المناطق. لكن طبعا هناك من توجه وهناك يعني إصرار من الهيئة التدريسية والتربوية في قطاع غزة على القيام بهذا الدور والتواصل مع الطلبة والمعلمين وأولياء الأمور من خلال التعليم الإلكتروني، وهي يعني إلى حد ما تسير بشكل جيد، رغم أنه برضو الإمكانيات غير متوفرة بشكل كامل، لأنه كثير من أبنائنا الطلبة لا يمتلكون الإنترنت ولا يمتلكون أجهزة حديثة لكي يواكبوا هذا التطور وهذا الشكل من التعليم الحضاري والإلكتروني. نعم. أخيرا أستاذ ممتاز، وفي ظل هذه التحديات كيف يمكن كطلبة وكأولياء أمور أن نكافئ المعلمين على هذه الجهود التي يقدمونها رغم كل هذه التحديات؟ في الحقيقة يعني نحن نوجه كل التحية لأولياء الأمور الذين يهتمون بأبنائهم، ونحن على تواصل كمعلمين بكثير من أولياء الأمور الذين يساعدون أبنائهم في التواصل مع معلميهم من خلال التعليم الإلكتروني. فهذا طبعا أضاف عبئا جديدا على أولياء الأمور، وكان الله في عونهم، فهم يعانون كما يعاني المعلم، فالظروف المعيشية هي صعبة على الجميع. فنحن نقدر جهود أولياء الأمور، وأولياء الأمور أيضا يقدرون جهود المعلمين، وإذا كان هناك من تقدير فنحن نؤكد ونصر على إزالة كل يعني المظالم التي وقعت على المعلم، وأهمها تحسين الرواتب سواء كان في قطاع غزة أو الضفة الغربية، والتوجه نحو المصالحة، لأن المصالحة هي الكفيلة بإزالة كل هذه الإشكاليات. فلا يجب ربط يعني ظاهرة الانقسام بالمعلم وراتب المعلم أو ما شابه ذلك. فالمعلم أو الموظف بشكل عام هو يؤدي دوره كموظف في وطنه. نعم. وبالتالي لا يجب تعريض راتبه، وهو هذا الراتب هو حق لأبنائه، حق لأسرته، يعني تتأثر أسرته بلا شك ويتأثر أولاده في حال يتم المساس براتبه. فيجب يعني الالتزام بهذه الأمور التي ذكرتها، وإلغاء التقاعد المالي وإنصاف المعلمين والمساواة في الرواتب في المحافظات الشمالية والجنوبية، وإنصاف تعيينات 2006 و2007 و2008 حتى يستطيع المعلم أن يؤدي دوره بشكل يعني طبيعي وبشكل كامل. لأنه يجب أن يكون المعلم صراحة في وضع نفسي يؤهله للقيام بدوره، لأنه إذا تأثرت حياته المعيشية فكيف له أن يعني يؤدي دوره
بشكل كامل لطلابه. صحيح. هذا هو يعني والعلاقة ما أود وطيدة الإشارة إليه بين الأمرين، ولا يجوز أن نساوم المعلم على راتبه وقوت يومه. أستاذ ممتاز مرتجى، ممثل منتدى المعلم الفلسطيني، نشكرك جزيل الشكر على وجودك معنا في هذا الصباح، ونسأل الله بأن تلقى هذه الرسائل وهذه الإشكالات التي يعني يعاني منها المعلم آذانا صاغية عند المسؤولين، وتحييد القضايا السياسية والملفات السياسية عن ملف المعلمين في قطاع غزة. شكرا جزيلا لك، ونعيد ونكرر خالص تقديرنا للمعلمين الكرام. مشاهدينا الكرام، نتابع وإياكم في هذه الإطلالة وننتقل إلى زاويتنا الاجتماعية بعد هذا الفاصل.